وكل وليك الوجة ابن الحسن، صلواتك عليه وعلى في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وأينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا صاحب الأمان الغوث والأمان، يا صاحب الزمان الغوث والأمان. بیاد همه اون کسانی که سالهای گذشته یا همچین ایامی کنار بیت الله بودن و الان کنار بیت الله هستن و همه اونایی که دلشون میخواست همچین ایامی در بیت الله الحرام باشن، دو خط رو به عشق همه اونا بخونیم. چه خوش است صوت قرآن، زد تو دل رو با شنیدن، به رخت نظار کردن، سخن خدا شنیدن. شلو یه روز تو بیت الله غیر تواف آقاتون رو ببینیم، خدا قسمت هممون کنه انشاءالله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي ذهبت بها كل شيء بخلالها كل شيء وذللها كل شيء، وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء، وبعزتك التي لا يقوم لها بعزمتك التي ملأت كل شيء، وبسلطانك الذي على كل شيء، وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء، وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء، وبعلمك الذي أحاط بكل شيء، وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس
يا اول الاولين و يا اخر الاخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل عصام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النجم اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النجم اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأته اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توذعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأهوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتد الفوقة وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفيه وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائي ساترا ولا لشيء من أملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم وكم من فاضل من البلاء أغلق
أجمل إثار البنت أجمل مجهول دفعت أجمل ثناء جميل لست أهلا له نشرت اللهم عظم بلائي وأفرد بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقادت بي أغلالي وحبسني النفعي بعد أملي وخدعت الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومتالي يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يهجم عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سر ولا تعجلني بالعقوبة ولا ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأهوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور أتوفا إلهي وربي من لي خيرا أسأله كشف ضري والنذر في أمري إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أهترز به من تدين غدري فقربني بما أهواي وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك فخالفت بعد أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك فلا حجة لي فيما جرى علي فيه قضايا فألزمني حكمك وبلا فقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا منكسرا مستقيلا مستغفرا مليما مقرا مذئما معترفا
لا اجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا اتوجه الي في امري غير قبولك عني وادخالك اياي في ستر من رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وفار يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتهديتي هبني لابتداء كرمك وصارف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما ارتوى علي قلبي من معرفتك ولهجة لساني من ذكرك وتقدم ضميري من حبك وبعد سبع اعترافي ودعائي خدعا لربوبيتك هيهات ان تكرم من ان تبين من ربيت او تبعد من اذليت او تشرد من عاديت او تسلم الى البلاء من كفيت ورحمت وليت الشريك يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خلت لخدمتك ساجدا وألا أنصر المتقل بتوحيدك صادقا وبشكرك مادها ولا قلوب مترفت بإلهيتك مهددا ولا زمان رهبت من العلم بك حتى صارت خاشعا ولا جمال حسيت إلى أوتار تعبدك تار من شارعت باستغفارك مدهنا ما كذب ذنا بك ولا اخبرنا بفضلك انت يا كريم يا كريم يا رب يا كريم يا رب وأنت تعلم ضعفي قليلا من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها ألا أن ذلك بلاء ومكر قليل مكسوم يسير البقاء قصير مدة
و کیف احتمال بلای الاخره و جلیل وقوع المکاره فی و هو بلان تطول مدت و یدوب و مقام بلا يخبأ عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك والتقابك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الهدي المسكين المزدكي يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أذج وأبكي لأني من أقدام وشدة أملة للبلاء بمدة فلئن سيرتني للعقوبات ماذا وجمعت بيني وبين أهل بلاء وفرقت بيني وبين أحبائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني سببت على أهل نارك فكيف أسبر على النذر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار برجائي أمك وبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأدج إليك بين أهلها ضجيج العاملين ولأصرخن إليك صراخ المستسلخين ولا أبكي أن عليك بكاء الفاقدين ولا أنادي أنك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا فتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد المسلم سجن فيها بمخالفتك وضاغت
ها به معصیت و خب سب این اطباب ها به جرمه ای و جریعت و خب اید جا الی کرده جیج محمد لرحمت و یونادی کم لسان اهل تمحیده و یتوسل الیک بربوبیت یا مولای فکیف یرضا فی الغضا و هلا یرجو ما سلف ام کیف ظالم الله و اولای ملا فضلک و رحمت ام کیف یارده لیما و انت تسمع صوته و ترا مکانه ام کیف یجتمل علیه زفیرها وأنت تألم ذنبه أم كيف يتغلغل بين أتباعها وأنت تألم سرقه أم كيف تلجر ذبانيتها وهو ما يناديك يا رب كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الذنب وبك بل المعروف من فضلك بلا مشتر لما عملت بالمبهر من برك بإحصانك فباليدين أبت ولولا ما حكمت به من تعذيب جاهديك وقذيت به من إخلاد مؤرديك لجعلت النار كلها بردا سلاما و ما کان لحد فیها مغرغرن ولا مقاما لیکن لکت تقدست اسماک ارسلت تملاها من الكافرین من الجنة والناس اجمعین وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجل ثناك قلت مبتدا وتتبلت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يفقه إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالغدية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهبني في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل خطيئة وكل جهل عملته كتمته أم أعلنته
أتيته أوذرته فكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام القادم الذي لو أنكرتهم بإذن ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جواري فكنت أنت الرقيب علي من مرام والشاهد لما خفي وبرحمتك أثنيت وبفضلك سترت وأن تغفر هذي من كل خير أبذلت أو إحسان فذلت أو بر نشرت أو رزق بسرت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رزقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بذري ومسجنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا رب يا رب يا رب أسألك بهدك وقدسك وأعظم صفاتك بأسمائك التجلى أوقاتي من الليل والنهار بذكرك مأمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مهمولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها بردا واحدا وحالي خدمتك سرمدا يا سيدي يا من إليه مؤولي يا من إليه شكوت أهوالي يا ربي يا ربي يا ربي واشدد على الهزيمة جواري وهب لي الجنة في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أصلها إليك في ميادين الصابرين وأسرع إليك في الباردين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأبنو منك دنوب المخلصين وأخافك مخاف المغنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم بمن أرادني بسوء الفرد ومن كادني فكر واجعلني من أحسن عبيدك نسيبا عندك واقربهم منزلة منك
بخزم زلفت تدعي فإنه لا يقال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك وعتف علي بمجدك وحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن جارك واجعلني عسرتي واغفر ذلتي فإنك غديت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك تقفني بيا دعا كن فهركي باشي کاری بین ارمان داشته باش زمانت اجابت دعا با منه برای این امشب اومدم در خونه اللهم عجل ولی یکم فرایه اللهم عجل ولی یکم فرایه اللهم جل ملیک الفرایا پروردگارا واده به امور ما ختم به خیر فرما به آن آقایی که از کربلا تا کوفه شام همه عمرش از کوچیکی با مصائب جدش آمیخته بود تا لحظه آخرم با بدن مسموم ایناله میزد و جدایا به آن آقا امشب و به سوز دل آل الله هرچی مریض ملتمس دعا گرفتاره همشون شفای آجل بفرما گرفتاریاشون بهتره فرما ای خدایا به عشق چشمای حجت ابن الحسن شر دشمنانشون خودشون برگردون فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأبدتهم بدعائك ودملت لهم الإجابة فإليك يا رب نسبت البدير وإليك يا رب مددت يدي فبذلتك استجبني دعائي وبلغني مناي ولا تغت من فضلك أجائي واكفني شر الجنة والإنس من أعدائي يا سريع الرضا فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غناء ارهب من لسماله الرجاء والسلام يا صادقنا يا دافئ يا نور المستوحشين في الظلام يا عالم لا يؤلم صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت
و صلی الله علی رسوله و لعمت المیامین من آله و سلم تسلیما کثیرا. همه دوره سال قبر قریب شد، خورشید زیارتگاه و شبم ستارگان آسمان. ایام حجم که میشه شب شهادتش، اگه شیعانم اونجا باشن همه کوچ میکنن میان مکه. هلای بیرم برادر آجان موقع نماز من یه اشاره کنم و انشالله باشه بعده من و شما مدینه یاری بود. من خودم دیدم که اکبر درد خون شد، خودم دیدم که اکبر درد خون شد، زمین از خون اصغر لاله گون شد، شنیدم ناله جان سوز صد سایه. دیدم قد کمالی سمت تایم، خودم دیدم که دستش بوسه میزد، خودم دیدم که دستش بوسه میزد، اما میام خیمه ناله میزد. آن خودم دیدم امام زمان مزرد میخوام آقا جان، خودم دیدم سرش را میبریدم. خودم دیدم سرش را میبریدم، آخ به روی خاک سرا میکشیدم. نمیگویم دلم چون گریه میکرد، نمیگویم دلم چون گریه میکرد، آخ به حالم دشت و صحرا گریه میکرد. خوشنودی آقا امام زمان صفی صلوات بلند خط بلند خط.